السلام عليكم. حنا في لابارتي الثانيه ديال الموجات الميكانيكيه، لي زوند ميكانيك، لي زوند سونور، الموجات الصوتيه. لو سون est une onde mécanique. الصوت هو موجة ميكانيكية. Expérience. On met une source sonore, réveil, musique, radio, on marche sous la cloche, puis on crée le vide dans la cloche à l'aide de la pompe. إذن عندنا هنا هو لا سورس سونور ديالنا، المنبع الصوتي اللي هو ممكن يكون ريفاي، ميوزيك ولا راديو. نديروه في واحد لاكلوش، في واحد الجرس من الزجاج، puis on crée le vide، ثم نخلق الفراغ في الجرس دون لاكلوش à l'aide de la pompe، إذن بمساعدة مضخة. شنو غادي يوقع؟ observation، ملاحظة. lorsqu'on crée le vide dans la cloche، عندما نخلق الفراغ في الجرس، on remarque que le son émis par la source du sonore est disparu. Le son est disparu. الصوت يختفي. ملي ما كيكونش هنا الهواء، الصوت كيختفي. Conclusion, خلاصة. La propagation du son، انتشار الصوت، nécessite un milieu matériel، يحتاج إلى وسط مادي. لأن هنا ملي كاين الفراغ ما كاينش الهواء لا ينتشر الصوت. Ce qui montre que le son est une onde mécanique، مما يبين أن الصوت هو موجة ميكانيكية، لأن شفنا في التعريف الموجة ميكانيكية تحتاج إلى وسط مادي. لوند سونور اي لونجيتودينال، غادي نبينوا بان الموجه الصوتيه هي طوليه ماشي مستعرضه. اكسبيريونس، تجربه. lorsqu'on fonctionne on fait fonctionner le haut-parleur on remarque que la flamme de la bougie se déplace. اذا هنا عندي لا بوجي شمعه، عندي هنا لو هو-بارلور مكبر الصوت. ملي تنديرو اون مارش، هاد لا فلام هادي il se déplace، كتحرك horizontalement، كتحرك بشكل افقي. se déplace horizontalement suivant la direction de propagation de l'onde sonore. إذن تبعا لاتجاه انتشار الموجة الصوتية. إذن شكون اللي كيحرك هاد لافلام هادي؟ هي كتحرك هنا اوريزونتالمون بشكل افقي، هي لوند سونور اللي كتجي من هاد لو بارلور، من هاد مكبر الصوت. إذن هاد التجربة كتبين ليا بأنها موجة، يعني ممكن نقولوا بأنها طولية، longitudinale. Conclusion. Le son est une onde longitudinale. عقلوا بأن الصوت هو موجة طولية. إذا لقيتي هذا السؤال ما تبقاش تفكر، موجة طولية. Propagation de l'onde sonore، انتشار الموجة الصوتية. إذا كيفاش كتنتشر الموجة الصوتية؟ L'onde sonore est une onde mécanique longitudinale. الموجة الصوتية هي موجة ميكانيكية طولية. se propage dans les solides, liquides et les gaz، تنتشر في الأجسام الصلبة، السائلة، الغازية، grâce à une compression dilatation du milieu، بفضل انضغاط وتوسع الوسط. إذا لاحظوا معايا هنا عندي هنا لو بارلور، لو بارلور هو مكبر الصوت، فالصوت كينطلق منه عبر الهواء، فتتكون عندي واحد المنطقة ديال لي ديلاتاسيون، ديال التوسع ديال الهواء، ثم واحد المنطقة ديال الكومبريسيون، الانضغاط اللي هي هذه او اللي هي هذه. اذا هكا كينتشر الصوت عن طريق لا ديلاتاسيون و الكومبريسيون ديال الهواء. انا عندي لا دايريكسيون دو بروباغاسيون، اتجاه الانتشار. كما كتبين هذه الصوره هذه، فالصوت عندما ينطلق من فم هذا ليميتور، هذا المرسل، فكتكون عندي زون دو كومبريسيون، مناطق ديال انضغاط الهواء، اي زون دو ديلاتاسيون، ومناطق ديال عدم انضغاط او توسع الهواء. propriété des ondes mécaniques. دابا نشوفوا الخواص او بماذا تتميز الموجات الميكانيكيه. dimension d'onde، اذا بعد الموجه. une onde mécanique se propage à partir de la source. الموجة الميكانيكية تنتشر انطلاقا من المنبع dans toutes les directions، في جميع الاتجاهات، qui lui sont offertes، في جميع الاتجاهات الممنوحة لها. l'onde est à une dimension، إذن كاين واحد l'onde ذات بعد واحد. l'onde a une dimension. si elle se propage suivant une dimension، إذا كانت الموجة كتنتشر تبعا لاتجاه واحد، يعني suivant un axe، تبعا واحد المحور، depuis sa source، من انطلاق المنبع. exemple بحال الموجة ديال الحبل، الموجة ديال النابض. فإذا كانت الموجة كتنتشر على واحد المحور بحال هنايا، يعني على واحد الخط، كتسمى موجة ذات بعد واحد. l'onde a une dimension.
بحال ديال لو غوسور. دونك كاينه النوع الاول لوند اون ديمونسيون. كاين عاوتاني لوند ا دو ديمونسيون. اذا انا خصني نحيد لو فيرب اتر، دونك خصو يتحيد تنحيدو من بعد. لوند ا دو ديمونسيون الموجه ببعدين. سي il se propage suivant deux dimensions. الا كانت الموجه كتنتشر يعني في بعدين suivant un plan يعني على واحد المستوى depuis sa source انطلاقا من المنبع. بحالاش؟ بحال onde de la surface de l'eau الموجه على الماء فهي موجة ببعدين لوند ا دو ديمونسيون. علاش؟ لانها كتنتشر في واحد لو بلان في واحد المستوى. كاين عاوتاني لوند ا 3 ديمونسيون موجة بثلاث ابعاد. سي il se propage suivant 3 dimensions. الا كانت الموجه كتنتشر على 3 ديمونسيون يعني 3 ابعاد في الفضاء دون ليسباس دوبوي سا سورس انطلاقا من المنبع. بحالاش؟ بحال الصوت ملي تنهضروا من الفم فما كينتشرش غير في هذا الاتجاه، تنتشر جميع الاتجاهات، فممكن اي شخص حول هذه السيده يسمعها. اذا هو سي اون اوند ا 3 ديمونسيون بثلاث ابعاد. دابا غنشوفوا سوبربوزيسيون دوند تداخل الموجات. كون بلوزيور اوند سو بروباج الا كان بزاف ديال الموجات كتنتشر دون لا ميم ريجيون في نفس المنطقه il se superpose فهي تتداخل en conservant leur intégrité بالحفاظ على كماليتها. leur amplitude يعني الارتفاع ديال التشوه s'ajoute algébriquement. في المناطق ديال التقاء الموجات في المنطقه ديال الالتقاء لي زامبليتود يعني الوسع ديال التشوه s'ajoute يعني كيتزاد الوسع الاول كيتزاد على الوسع الثاني ديال الموجه الثانيه في هذه المناطق ديال الالتقاء. من بعد كتنتشر عاوتاني كل موجه بوحدها. puis s'éloigne sans être altérée. اذا ثم يعني كل موجه تتباعد في الاتجاه ديالها دون ان تتداخل فيما بينها. اذا كما هنا عندي واحد الموجه اللي هي في، عندي واحد الموجه اللي هي يو. ملي هنا كيتلاقاو في النقطه ام فالوسع ديالهم كيتزاد يعني هذا الطول كيتزاد على هذا الطول هذا، ولكن من بعد كل وحده كتمشي بالطول ديالها بالطول ديال التشوه الاصلي ديالها. دابا لا ريفليكسيون هي الانعكاس. Dans la réalité, le milieu dans lequel une onde mécanique se propage à partir d'une source X n'est jamais illimité. Par exemple, quand une onde arrive à l'extrémité d'un corde, on observe une onde réfléchie. إذا كانت الموجة arrive à l'extrémité تصل إلى طرف الحبل on observe une onde réfléchie. إذا نلاحظ أن هناك سوف تكون هناك موجة تنعكس. إذا غتمشي هذه حتى لهنا غتوصل للنهاية ديالو ثم من بعد غادي تعاود ترجع اون سونس انفيرس في المنحى المعاكس. دونك كاين تتكون الظاهره ديال لا ريفليكسيون الانعكاس ديال الموجات كتمشي ثم كترجع بطبيعه الحال كتموت مع الوقت. فيتيس دو بروباغاسيون دون اوند اذا سرعه انتشار الموجه. اكسبريسيون تعبير اشنا هي سرعه الانتشار. اون اوند ميكانيك سو بروباج ا فيتيس اللي هي سيليريتي كونستانت dans un milieu homogène في وسط متجانس. elle est donnée par إذا سرعة نعرفوها la vitesse égale à la distance sur delta t يعني المسافة مقسومة على الزمن. d la distance اللي هي المسافة parcourue المقطوعة pendant la durée delta t إذا في زمن دلتا t. نلاحظوا معايا التشوه ها هو كاين هنا ثم هو التشوه عاوتاني هنايا. إذا كيقطع واحد المسافة في واحد المدة زمنية معينة. غنرجعوا للتمارين باش نفهموا اكثر ان شاء الله. فاكتور انفلونسون لا فيتيس شنو هي العوامل اللي كتاثر على السرعه؟ لي فاكتور هما العوامل. لا سيليريتي دو نوند نو ديبون كو دو ميليو. اذا سرعه الموجه لا ترتبط الا بالوسط يعني سا دونسيتي الكثافه ديال الوسط، سا تمبيراتور درجه الحراره ديالو، سون انيرسي اي جامي دو لامبليتود دو لوند. اذا انتشار الموجه السرعه ديالها لا ترتبط بالوسع ديال التشوه ديال الموجه او دو لا دوري دو لا بيرتورباسيون ولا المده الزمنيه ديال التشوه. اذا هنا عندي لامبليتود دو لوند الوسع ديال الموجه اللي هو هذا. هنا عندي لا دوري دو لا بيرتورباسيون يعني المده الزمنيه ديال التشوه. الكلمات اللي كاينين هنا هما حاولت نوضحهم هنايا. Exemple, la vitesse de propagation d'une onde le long d'une corde. إذا غادي تعقلوا على واحد التعبير مهم. السرعة
ديال انتشار الموجة على طول الحبل دون كورد كتكتب عاوتاني بهذه الطريقة V égale racine carrée de F sur mu. شنو هي F؟ F la tension de la corde en newton. F كتسمى توتر الحبل بنيوتن. مو شنو هي هاد مو هادي اللي كاينه هنا؟ تساوي M مقسومة على L M divisé par L كتسمى لا ماس لينيك. لا ماس لينيك الكتلة الخطية أو الطولية. شنو هي M؟ M هي لا ماس en كيلوغرام الكتلة ديال الحبل بالكيلوغرام. L هي لا لونغور en M. L هي طول ديال الحبل بالمتر بطبيعة الحال. لو روتار temporel إذا التأخر الزمني. Lorsque la perturbation atteint un point M à l'instant T1 puis un point M' à l'instant T2 إلا كان التشابه كيوصل لواحد النقطة M في اللحظة T1 ثم كيوصل لنقطة M' في اللحظة T2 إذا ها هي M ها هي M'. On peut dire que M' reproduit le mouvement de M. ممكن نقولوا بأن M' كتعاود نفس الحركة ديال النقطة M avec un retard ولكن بتأخر زمني لكيساوي طو Tm' ناقص Tm. إذا التأخر الزمني باش كتحرك هذه النقطة M' بالنسبة للنقطة M هذا التأخر الزمني تنهزو الزمن ديال M' تنقصو منه الزمن ديال M. هذا هو لو روتار temporel التأخر الزمني. La relation entre le retard taux de la perturbation إذا العلاقة اللي كاينة ما بين التأخر الزمني اللي شفنا قبيله طو لا سيليغيتي والسرعة V de l'onde et la distance M' وهذه المسافة M حتى M' entre les points A. شنو هي العلاقة؟ عندي السرعة كتساوي المسافة M' على التأخر الزمني. إذا دائما السرعة هي المسافة مقسومة على الزمن. فهذه العلاقة عندي السرعة كتساوي المسافة بين نقطتين مقسومة على التأخر الزمني بين نقطتين. يعني عندي M' وعندي التأخر الزمني ديالهم والمسافة ديالهم هي من M حتى M'. هادشي اللي كاين. إذا إن شاء الله تعالى غادي نحاولوا نديروا تمارين باش نفهموا هادشي هذا. نحاول